السلام عليكم، مسا الخير على الحبيبة، كي عشيتي؟ كي بخير؟ كاش حمان، كاش la crème، كاش قولوا قولوا اللهم اجرنا من حر جهنم. يا بردي مدارش تجينا هاد السخانه في جوا، الله يلطف بينا وصاي. راكي بخير؟ صحتك مليحة؟ كيف حالك مع الله؟ كي راكي مع صلاة الفجر مليحة؟ نتكل عليك. يا ربي قوي ايماننا اجمعين. اليوم جبت لكم هذه الوصفة تاع احنا نقولوا له منا لاكطا الكبير، كاين لاكطا هذاك الصغير درته معكم في القناة ودرناه بذوق ال fraise راكو عاقلين، وهذا درناه من هذا الذوق يجي مزين تاع ما تامنيش عقلك. المهم بسطي لي داك الصبع، قولي بسم الله ويلا نبداو الوصفة. دروك راه كي قال لك الحمان انا موالفه حتى في المشتا ونديره، عاد دروك تعرفي كون ديريه وتبرديه كي يجي مزينته خير ما داك la crème على 100 و200 خطره، بعدا au moins حاجة صحية. الفايدة قبضي زوج شكاير تاع الحليب، دروك الحليب غير ينوي ويجيبوه لنا يروب، راكو شايفين الحمان. اما لا انا راني نوريك في يامات المشتا كيفاش ديري له، اما في يامات الصيف غير ديريه في هاد الجرة، وماذا بك الحاجة اللي تكوني موالفه تروبي فيها خليها دائما للترواب، دائما روبي فيها شغل يكونوا فيها هذوك les bactéries اللي يعاونوا الحليب بالخف يروب، فهمتي؟ هذا ما كان. انا درت هنا راني نكمل في شكاره الزوجة، تقدري ديري 3 لتر كيما بغيتي، انتي شحال ما تبغي تكثري الكمية ضعفي المقادير. زعما انا درت زوج شكاير، انتي ديري 4 شكاير، 4 شكاير تنقام لك 10,000، سمعتي؟ 4 شكاير يدير لك خير وبركة، تاكلي وتوكلي الجوارين. هنايا حميت شوية تاع الحليب وزدته فوق هذاك الحليب اللي كان عندي déjà كان شوية بارد هكا، باش هذاك الحليب اللي يكون عندك يروب بالخف خصه يكون دافي، على هذه اللي زدت له انا الحليب حامي. صاي بغيتيه يروب لك 5 5 زيدي له قطيره تاع البن، زيدي له قطيره خل، كيما بغيتي يروب بالخف كون ديري له هادو زوج صوالح صح. هنا في الصيف غير كيما راها حطيها فوق ال cuisinière وخليها. في يامات المشتا خاص يكون عندك هذا الشال السحري تاع جداتي تبربريها، او في المشتا حنا ونتبربرو تما كلشي خصنا نبربروه. فايده كيما هكا ديريها ودخليها في ال four. في المشتا ال four يكون شعلتيه وطفيتي عليه، تسمى ال four يكون دافي باش بالخف يروب. ها هي هنايا غادي نجيب بزاف. شوفوا كي راني ندير فرماج ولا ندير الياغورت ماشي كيف كيف، كي نبغيو نحضروا هاد الياغورت اللي نقطروه خاصك ديري كتانه تاع قطن، ما ديريش الصفايه، ما ديريش هذيك مرزايه ولا كشي عيطولها اللي جاية كي الفينة متقبه بزاف، كاع الياغورت يهود لك. ديريها ليكي، ديري كتانه تكون تاع القطن مبلعه كيما شتو بونتيات ولا les bustiers اللي يلبسوهم كيفهم هذاك ال tissu هكا، باش كي ديري ما يهودلكش كاع، يهود غير الماء صافي. هي هنا كيما دروك هكا في الصيف ديريه في الليل، الصباح كي تنوضي تلقيه رايب والله العظيم، surtout الا كان شوية بدا يحماض في شكارته صاي تفهمنا. المهم خصك تلقيه رايب، اش ديري؟ قبضي هذيك الكتانه فرشيها في الكسكاس وكبي هذاك الحليب تاعك وغطيه، ما تقعديش تخلطي فيه، كي تقعدي تخلطي فيه يبدا يهود لك الحليب شغل داك الياغورت يبدا يهود مع الكتانه هذيك اللي درتيها صح. ديريه غطيه، وتبغي كاع تدخليه في فريجيدير يكثر غاية دخليه صاي. كيف في المشتا خليه برا يكثر في خاطره، بصح دروك الصيف تخافي، الا خفتي كيما راه بيه بالكسكاس بالقدرة دخليهم في frigidaire ça y est. اياه كثرت غير ça y est. هنا كي يكثر يولي لنا كيما petit suisse كيما الجبن، ها هو شتيه. ها هي هنا تاني كون يكون عندك حليب déjà رابلك ما تضليش تسناي فيه، كي تصيبيه رايب ديري هاد الطريقة كيما نقولوا، ولا تمشي ديري تبغي ديري به قهوة حليب وتلقيه ça y est، جربي. شتي حنا نجربو مغرفه فوق الغاز، كي نلقاوها ça y est تقطعت تما نقولوا حنا الحليب راه خاسر، تما خدمي به ياغورت. كي فهمتني؟ هنا شادرنا كبينا كاع هذاك الجبن اللي تحصلنا عليه وزدنا عليه pot تاع yaourt nature. غادي كون ما نديرولاش هاد ال pot تاع ال yaourt nature غادي يجينا كيما اللاكطا داك الصغير، يجينا جبن محلى شايفينه يجي ثقيل بزاف. هي انا درت pot تاع yaourt nature ودرت عطر الموز، تعرفوا كيش يجي بردي كاع ما نهدرش. بزطتو داك السبع ولا نسيتوه؟ هو راني تاكل عليكم. هنا درت زوج مغارف تاع السكر. الا كنتي من الناس اللي diabétiques ولا ما يقدوش للسكر ولا تقدري تعوضي هاد السكر بالسكر ستيفيا. ستيفيا دوك نهضر لكم على قناة تاع الريجيم في التالي، قنواتي اللي راهم عندي تاوعي، خاطر كاين بالك يحلوا بسميتي ولا انا خاطيني. المهم نوريكم بعد في اخر الفيديو. تقدري تعوضي هاد السكر بستيفيا. ولا السكر اللي نحليو به لجماعة السكري، باش هكا ما يضركش، ça y est ما يطلعلكش السكر. خلطي يا ناديه، خلطيه وجلطيه غاية. شوفي يا ça y est، جبت هنا هاد القواطه انا غير باش نوريك بلي يجي كيفاه. هما ما يعمروش كاع كيما هاك، هما يعمروه غير في النص. هذا راه يدير شحال نقول لكم، يدير 15,000 وقيله. حنا خدمناه غير ب5000، خدمناه ب5000 ونص تاعه نتكله قادر يدير لكم قريب قوطي ونص فايت. خاطر شوفوا كي عمرته بزاف. وديري انتي الذوق اللي بغيتي، ماشي شرط ديري كيما درت انا banane، تقدري ديري fraise، هو يجي banane، يجي fraise ويجي vanille. ما هادو هما normalement. حنا منا من جهة الغرب نسميوه لاكطا، وانتوما ها هو راكم تشوفوا فيه. وكيما هاد الماركة اللي عندي ما سموهاش لاكطا، ماش عارفة كيسموها. المهم لاكطا هو البنين حنا عندنا هنا في الغرب. شوفي كيش دخلته للفريجيدير قاعد واحد 3 سوايع ولا، شوفي كيش يجي هذا طافي، يكون بارد تبردي به كاع وشك خير من la crème. ها شوفي شوفي شوفي، راكو غير تقولوا لي على la crème. دوك ندير لكم وصفه اللي تكون اقتصادية وما تضلوش تخبطوا فيها ماشي مولين على congélateur. دوك ندير لكم، غير صبروا، راني جابده شكاره تاع الحليب، دوك ندير لكم. ça y est شفتوه كيش جا؟ شوفي شوفي شوفي. دوك نهضروا دروك على القنوات اللي راكم تسقسوني عليهم. ام رجاء هادو تاوعك، هادو تاوعك. روحي تشوفي يا ناديه، ها هو الياورت تاعك، ديه خدميه دوقي شوية. شتي ها هو هذا مشاريع ام رجاء. هذه القناة اللي كانت عندي العام اللي فات، وعاقلين عليها، قلت لكم ça y est ما نزيدش نحط فيها، وكانوا محبسين لي فيها كلش. عاودت رجعتها، واحد الاخت ساعدتني ورديتها. كي رديتها راني دايرتها مشاريع ام رجاء. هذيك انا اللي بغات دير مشاريع من الدار، نقولها كاع شحال تبيع، كما نقولوا شحال تخدم، كيفاش تسوق المنتوج تاعها. راكو راني عارفه بلي كي قال بنادم راه مشومر، باش تعاونوا رواحكم يعني. ودوك ندير لكم فيها كاع المشاريع اللي تجي في راسكم تلقاوها فيها. هذه هي قناتي اللي كانت عندي العام اللي فات. كاين عاود قناتي واحدة اخرى سموها همسات ام رجاء، تما تلقاوني. سما كيما تلقاونيش في هذه القناة تلقاوني لهيه. ها هي وين هذه نديرو فيها المشتريات، نديرو فيها الروتينات، نهضرو فيها على الاعشاب اللي نداويو بهم رواحنا، نداويو الخلعة، نداويو القلق، نداويو الاكتئاب، كيفاش ما نهضروش في الناس، كيفاش نبلعو فمنا، كيفاش تعاملي مع الزوج تاعك، كيفاش تعيشي سعيدة، كيفاش تحفظي القران. هنا رانا نحفظوا سورة البقرة، راني درت لهم فيديو باش نحفظوا سورة البقرة. هاهي اللي بغات تلتحق معنا ديري abonner. المهم سموها همسات ام رجاء. دوك نخلي لكم الروابط في صندوق الوصف. تعرفوا صندوق الوصف يعني تضغطي على العنوان تاع الفيديو اللي راكي تفرجي فيه، هذا تاع الياغورت، ضغطي عليه قدامه كاتبين plus، تضغطي تما يخرجوا لك كاع تاع الاخر، كاع الروابط تاع قنواتي اللي بغات. وهنا اللي بغات دير الريجيم، كما تعرفوا انا عندي قناة كبيرة تاع ريجيم بصح مانيش نحط فيها. هذه هي ريجيم ام رجاء. كي تشوفوا هادو ثلاثة هادو هما تاوعي مع اللي راكو فيها، هذه مطبخ ام رجاء. المهم شو غادي نجرب نسيي نكون فيهم كاع الا قديت. وكيما نقول لكم هادو هما البنات، راني دايرة مجهودي والله ماني نحك راسي باش نخدمهم كاع، ماشي حاجة سهلة باش يطلعوا باش يكون المحتوى مليح وكاع. هذه هي ساعة كي قال لك واحد عاونونا بدعوة الخير، ان شاء الله يطلعوا كاع هاد القنوات الا قديت لهم، خاطش ماشي حاجة سهلة. خليت لكم العافية، تهلاو في رواحكم، مع السلامة.